الورد الخوت والخواتات، فيديو جديد مع قناة سلامات. فيديو اللي ان شاء الله غادي نتمنى يكون عجبكم هذا النهار اللي غادي ندوزو في السعيديه، وغادي نعرفكم اللي ما عمرو ما مشى للسعيديه يتعرف على مدينه السعيديه كيفاش دايره وكيفاش الاجواء ديالها من بعد الدخول المدرسي. بقاو معايا ان شاء الله باش تشوفوا كل شيء النهار كيفاش دوزتو وشنو كليت فيه وشنو وفين مشيت. يعني ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. اول حاجه درتها هي انني فقت خرجت باش نستنشق الهواء النقي، لان في هذه الاجواء الاعصاب كتهدن، المورال كيولي مزيان، واللي بغى يدوز الفاكونس يعني من الاحسن يدوزو في هذا الشهر 9 اللي كيكون الجو رائع وكيكون الكالم والهدوء، وكذلك النفسيه كترتاح بزاف. كما كتشوفوا الاجواء هادئه في الصباح، تقريبا الناس كيصبحوا ناعسين، اللي بغى يستنشق الهواء، اللي بغى يدير الرياضه يعني الصباحيه. الاجواء رائعه، الهواء نقي وكل شيء كالم، ويعني وكما قلت لكم كترتاحوا نفسيا. هنا كما كتشوفوا الفطور اللي عادي، الكعك الوجدي والكيكه والقهوه، يعني داك الشيء ديال العادي يعني ديال الفاكونس. وانا هنا كنوجد كذلك يعني سلطه اللي درت خيزو بطاطا يتسلقوا والروز، يعني كما باش كان ان شاء الله نوجدهم باش كناخذوهم معنا للبحر. وبقاو معايا ما تمشيو فين باش تشوفوا النهار كله كيفاش داز لي، وان شاء الله السلطه غادي تشوفوها حدا البحر من نكونوا ناكلوها. يلا بقاو معايا ما تمشيو فين، وان شاء الله باش تشوفوا النهار كله كيفاش دوزتو. وهنا من بعد ما عمنا ودوزنا النهار ورجعنا ودوشنا وكل شيء، جيت ناكل في واحد السناك اللي كيعجبني بزاف في مدينه السعيديه، سميتو بروكسل. وهذا السناك فريمون نقي، يعني فيه سيرفيس زوين، ماكلته زوينه نقيه. وراكو عارفين لي بخي تاع السعيديه كتكون شويه طالعه. بالنسبه لهاد التاكوس يعني درتو بلينيغات يعني وبالفريت ديالو، كيتقام لك ب 45 درهم. ولكن الماكله زعما هنا فريمون نقيه وكلشي نقي وكلشي مديزانفيكتي، ويعني وهذا هو الاساس في هذا الوقت تاع المرض اللي رحنا فيه.
وهنا كما تشوفوا الطرقان كيفاش دايره، يعني كنحاول كل بلاصه كندير لكم فيها شويه باش نربح الوقت كذاك ما نطولش عليكم الفيديو، كنوريكم تقريبا كل شيء. واكيد غادي تنتظروني في فيديو اخر باش ندير لكم التكمله ديال هذا الفيديو، حيت ما غاديش يقدني باش نوريكم كل شيء. وها نتوما الطرقان هادئه، كل شيء زوين، كل شيء نقي، يعني مدينه نقيه وكذلك فيها ما يتشاف. هنايا دايرين الوليدات الصغار، بالنسبه اللي عندها وليدات الصغار او عنده وليدات الصغار، يعني دايرين لهم هنا في طوموبيلات في كيلعبوا، يعني باش كيدوزوا الوقت، وكذلك باش الوليدات الصغار كيستانسوا والوالدين كيلقاو فين يديوهم. وشوفوا الاجواء، يعني الجو زوين وما كاينش البرد وما كاينش يعني الاجواء زوينه في هذا شهر 9. وهنا كذلك عاوتاني مجيت البولفوار، يعني باقي المعرض ديال الرسم، كاين واحد الرسام كيرسمكم اللي بغى يرسم راسو ولا يرسم وليداتو ولا كذا يكتب الاسم ديالو في شي طابلو، يعني مختصين هنايا في هذا المعرض. وكما كتشوفوا يعني الاجواء زوينه ونقيه، وكذلك اللي عجبني بزاف السعيديه يعني مدينه سياحيه كيكون فيها الامن، دائما فيها الامن. وغادي دابا البنات هذا اليوم الثاني. صباح الخير عليكم نهار جديد، هذا النهار الثاني، يعني بغيت نوريكم البحر كيفاش صبح. كذلك صباح زوين كالم، الوليدات كيلعبوا، واخا كان يعني الدخول المدرسي كانوا اللي استغربت يعني كانوا الوليدات يمكن هادو اللي ساكنين في السعيديه. وها نتوما الاجواء زوينه، يعني تبارك الله ما كاينش البرد، غير حيت الريح يعني مع الكاميرا غتسمعوا هذا الهواء. وداز كذلك النهار زوين، يعني غادي نوريكم شنو درت هذا النهار باش ما نطولش عليكم الفيديو. غادي نوريكم يعني يومين، ومن بعد ان شاء الله ندير لكم فيديو التكمله ديال الفيديو. كترتاح النفسيه البنات بزاف بهذا الجو، مع البحر مع الكالم، يعني فريمون كترتاح النفسيه بزاف. يعني اللي بغى يرتاح، اللي بغى يهدئ الاعصاب ديالو كيجي كيجلس حدا البحر كيدوز ايامات رائعه. هنا البنات من كملنا يعني رجعنا للدار، دوشنا راكو عارفين الماكله كدير داكشي كنقضيو وصافي. يعني درنا لي بات بلا صوص طوماط كما كتشوفوا، يعني سلقنا لي بات، الحاجه اللي كتكون ساهله، يعني هذا فاكونس ماشي نتاع الطياب، يعني جينا باش نفوجوا. سمحوا لي بزاف، يعني راه شي حاجه اللي عجباتكم وشفتوها في الفيديو ان شاء الله ندير لكم فيديو تاع الطريقه ديال التحضير ديالها. وهذا هو يعني كما نقولوا الكوطي وغدا حيت رحنا يعني جينا حتى العشيه. وها نتوما هذا هو لي بات بلا صوص طوماط، وبالصحه والراحه ونتمنى كلشي راكم معنا وكلشي واحد وكنفوجوا واحد، ولكن نتمنى انكم تكونوا حتى فوجتوا معايا في هذا الفيديو وعرفتكم على مدينه السعيديه اللي منطقه سياحيه ورائعه جدا. وهنا بسم الله يعني بصحتي وهنايا بالنسبه اللي بغى يجلس في العشيه يعني كتكون كذلك الاجواء رائعه، اللي يعني كيقرا او عنده امتحانات او عنده شي خدمه ولا كيجي كيجلس حدا البحر وكيخدم، فريمون الاجواء رائعه. والمهم خوتي خواتاتي، هذا هو النهار ديالي الاول والثاني كيفاش دوزتو. نتمنى انه يكون عجبكم، ونتمنى ان دائما يكون عند حسن الظن ديالكم. وهنايا الليل يعني خرجنا نوريكم زعما نعرفكم على البحر عاوتاني كي داير في الليل. نتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم، وان شاء الله غادي ندير لكم التكمله نتاع الفيديو. وبهذه المناسبه بغيت نقول للاخ ديالي الف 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 مبروك، البنيته جديده تربى في عزكم انت والبنات خويا، وان شاء الله تشوفوها في المراتب العليا. نتمنى يكون وصلته هاد المباركه، وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. وما تنسوش اللايك والاشتراك ليصلكم كل جديد. الى اللقاء في فيديو جديد.